الحق على الديره يا شيخ فراس. يجي يا ولد. الغاره يا عمي. علامه. الحق على الديره يا عمي. علامه تصيح يا ولد. وش اسوي يا عمي كانت الغاره تلقاني مثل القدر المستعجل. قلت احذركم يا عمي. يا حي الله بيها. عزاهم ربع متعب. اي يا عمي. طبعا الشيخ متعب. وتجيش بجيش ما مثله جيش بين العربان يا عمي. وكاد يصلونه مع الليل. ابويا جرمول. عليك بيهم. على امرك يا بابا. سويلم. نعم. صحة بخير. ما قلت اني راحت مع هاني يا عفا. جرمول.